سيدي فداؤك شيعتك. هؤلاء الذين يبكون على مصابك، مو الزهرة تقول للنبي، تقول له أو يقتل ولدي وأنا أنظر إليه؟ قال لا، قالها لا يا بني، إنما يقتل في زمان لا توجدين فيه لا أنت ولا أخوه ولا أبوه ولا جده، إذن من ذا الذي يبكي عليه يا أبي؟ قال إن الله يخلق له شيعة يجددون عليه العزاء يبكون على مقتله، يندبونه جيلا بعد جيل، يقصدون قبره. سيدي ملايين تمشي من قبل كم يوم تتوجه إلى حيث العشق الحسيني، إلى حيث جنة الله في الأرض، كربلاء الحسين، وهم ينادون لبيك يا حسين. أويلي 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 أويلي، لولاك الفرض يا حسين مات. مأجور، أعرفك تحب، أنت تحب النعاوي. لولاك الفرض يا حسين مات، ما تم وحق قلبك المنه ثلث ما تم. وين ما وين ما تمك مولا، إلك بقلوبنا مرصوب. لا عذب الله أمي، إنها شربت حب الوصي وغذتني في اللبن، وكان لي والد يهوى أبا حسن، فصرت من ذي وذا أهوى أبا حسن. لولاك الفرض يا حسين ما تم وحق قلبك المنة ثلث ما تم، إلك بقلوبنا منصوب منصوب ما تم. ننوح عليك كل صبح ومسي، دي نكسر الروس يا شيعة يا سيد، دي نكسر الروس يا شيعة وسادة، انتون السادة أحق بالبكاء على جدكم بعد. دي نكسر الروس يا شيعة، إيه ساعدني، وسادة على اللي شيد العالم، وسادة على التربان خدبنا. على التربان خد بلا وسادة، وعلى صدره تجول الأعوجية، وكانت البنت رقية ذات الأربع سنوات نائمة في الخريبة، فحلمت أن الحسين قد جاءها، والحسين مضطرب مو على حالته مو على عادته، فصعقت البنت. البنت كانت مقربة إلى والدها، يقول المؤرخون يقولون أنها آخر بنت، أصغر بنت من بنات الحسين. أيوة حسيناه ومظلوماه، فجلست بين النسوة تنادي أين أبي، أبويا وين يا عمه، أبويا وين يا زين العابدين. أول ليلة بالشام لما نكل لليتام بخراب ولا زمتنا، وبوسط الخرابة رقية تصيح وحسين
يلا يا أطفال انتون أطفال وهذه طفلة وهذه بنت الحسين يلا شجعوا يلا ارفعوا أصواتكم يا أولادي وصيحوا على هذه البنت الصغيرة بأول ليلة بالشام لما نكل الأيتام بخرابة لازم تنام وبوسط الخرابة رقية وحسين اجو هيسكتوها عادة الطفل يسكتوها بشيء يناسب الطفلة ها يجيبوا لها شيء يناسب وياها ها يسلوها يسكتوها يداعبوها يلاعبوها مو يجيبوا لها راس راس ابوها أويلي أويلي أفاق اللعين من سكره ما الذي يجري في الخربة قالوا له إن واحدة من بنات الحسين جلست وهي تصرخ أين أبي الحسين قال ودوا لها الراس إجوها يسكتوها بكل شيء ما رضوها جابوا راس وحسينا جابوا راس ابوها بالدم صاير خضابا رقية صيح وحسين لما رأت الطفلة ذلك الصندوق يقول الشاعر ظنت أنه شيء من الطعام فتحوا لها الصندوق اتأملت وإذا به رأس خضيب ويلي ويلي عليك أبو علي لما انشافت زين صاحت بو عن عيني غبت وين والدم صاير خضابا رقية صيح سقطت الطفلة على الرأس تقبله ثم تقول أبا من الذي قطع رأسك من الذي خضب شيبك من الذي أيتمني على صغر سني أوالي أوالي ظنت بالطشت زاد ابعدت وتكدرت غاد لن ذولا الأوغاد قربوا الراس وأحسن لما رأته سقطت شهقت شهقا وخمدت أنفاسها فصاحت زينب عم سجاد اختك ما لها نفس قالت عم عظم الله لك الأجر لقد ماتت أختي ومن عظم البلية وياك وياك ومن عظم الشافتها رقية دنت منها المنية
وبالخرابة تصيح بابا رقية تصيح مأجور مأجور. وهذه كلمات أيضا نظمتها في حق هذه الصغيرة، ولو طولنا شوية لكن تستاهل هذه البنت. طاحت على راس الولي حسين، وياي وياي، طاحت على راس تجذب الونة وتهمل العين، صاحت يا ابن خير الوصية وابن النبي سيد الكون وابن فاطمة فخر النساوي، يا ليت جدك يحضر الحين وينظر بناته مالها معي. اصرخ يا حبيبي واحسين، اسمع شو تقول للصغيرة، ها تقول له يا ابوي قاسينا المصايب وانت على حر الترايب، شدينا يا ابويا للعصايب والدهر راوانا العجايب. سوى بيش الدهر يا رقية، رماني يا ابويا بسهم صايب من بعد الاكبر والحبايب، شمر الذي حث الرجايب. بعد العز والدلال وبعد ابو فاضل اللي يقود ناقتنا، يقود ناقتنا شمير وزجير، ويله من بعد عباس الشفية، ويا دهري يا ابويا خان من بعدكم صرت اجنبية، وش ماتت العدوان تقعد يا ابويا التفت لي وانظر آثار الصوت بي، ترضى يدخلوني سبي، ترضى يدخلوني. ماتت الطفلة والحزن زاد، نادى على زينب السجاد، ما قصروا بينا هالأوغاد، نادت من هالقلب وقاد، راحت رقية يا ابني الأمجاد، حنوا تزفر زين لعباد، لأجل اليتيمة ذاب لفا، لأجل اليتيمة. بيت الدعاء، وأسألكم الدعاء يا حبيبي. ورجعت الضعينة إلى كربلاء مرة أخرى، وأقبلت النساء نحو قبر الحسين بدعوة من زينب عليها السلام حتى يقيموا العزاء على قبر أبي عبد الله. عظم الله أجوركم، جيتك يا خويا. بيت الدعاء، بيت الدعاء. والحزن زايد، اي مأجوه، ويا اليتامى الدشت المجلس هدية، كلهم جبتينهم زينب، كل البنيات جبتينهم، ليش ما اسمع صوت بنت رقية؟ اليست معك يا زينب؟ مو مأمنش عليها يا زينب؟ ما قلت لك احفظي اولادي يا زينب؟ اوالي جيتك يا خويا والحزن، ايه ايه، ويا اليتامى الدشت المجلس، لكن اعذرني ما اجت بنتك رقي، ماتت على راسك يا نور العين. يا آه آه
والدي والله عظيم أنا صير من زغري يتيمة أثار الأبو يا ناس خيمة يظلل على بناته وحده